السلام عليكم متتبعين اكسترا ماطلا، مرحبا بكم دائما في اكسترا ماطلا. يبغي يتواصل معنا، هذه هي النمره. المهم، بالنسبة للانواع ديال الوسادات، راه دخلوا عده انواع. دخلات هاد الباندا 18 سنتيم في الارتفاع، اللي كيبغي الوساده تكون عاليه، فيها 70 على 45 على 18 في الارتفاع. دخلات هاد البامبو، هذه نفس العبار ولكن في الارتفاع ديالها 15. غادي نذكر لكم الاثمنه. بالنسبة لهذه حتى هي 15، ولكن بحالها بحال الباندا اللي فيها 18. هادو هما الموديلات اللي دخلوا في الوسادات. بالنسبة للثمن ديال هاد البامبو، انا نوريكم كل وحده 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 باش تشوفوا الفرق بيناتهم. هذه هي ال 15، هذه بامبو 15، ها هي. غادي نجيب وحده من 18 باش تشوفوا الفرق. حنا الفيديو دائما كنديروه عادي باش كيبان الفرق بين السلعة وهذا. هانتوما كيف ما كتشوفوا، الا درنا هكذا غادي يبان الفرق. هانتوما ها هي، راه كتجي 18 سنتيم، هنا عاليه، هنا راه حاده تقريبا. هادي راه بحال هادي، واخا هادي زايد عليها، ولكن هادي كتبقى الناس اللي كيبغيو الوساده تكون قاصحة شويه. ها هي، هادي راه قاصحة في الطوريقه، هادي قاصحه، هادي كتبقى رطبه، كيبغيها تكون رطبه. هادي قاصحة ليها شويه، هادي زايدة في العلو ورطبه في نفس الوقت. ها هي، هانتوما كيف كتشوفوا، ماشي تشوفوا 18 سنتيم وتخلعوا تقولوا راه تبقى هازه لينا روسنا الفوق ولا شي حاجه. راه كتمشي تاخذ البصمة ديال الراس عندكم. غادي نديروا الاثمنه دابا حاليا. بالنسبة لهادي كتبقى ب160 درهم، اللي خدا جوج دائما التوصيل مجاني، اللي خدا وحده كيتزادوا les frais ديال ال transport. هادي 160 درهم، هادي ال15 200 درهم. اثمنه مناسبه، يعني اثمنه زوينه. هادي كتبقى ب250 درهم، صحاب 18 في العلو، راه حتى في الوزن زايدة على الاخرين. وبالنسبة للماطله، الماطله راه دخلات سلعه جديدة ما شاء الله، دخلات في ديال بلاصه. المهم، جميع العبارات متوفرين عندنا. ال maximum، العبار ال maximum اللي كنديرو، اكبر عبار هو المترو 80 على جوج، باش تكون عندكم هاد المعلومه. مترو 80 على جوج، ها هي مترو 60 على جوج، والمترو 60، مترو 90، ها هي مترو 40. نحاول نوريكم مترو 40 كاين حتى في هذا اللوين هذا، زوين ما شاء الله. مترو 40 في هذا الموديل، هادو خارجين مبيوعين كيف ما كتشوفوا هنايا. ها هما الماطلات ديال البلاصة ما شاء الله. انتم السلعة راه موجوده، المترو 60، مترو 90، ها هي بعد ما تفقدات في السوق، ها هي دخلناها. المهم، راه اثمنه جد جد مناسبه، فقط ما عليكم الا تواصلوا معنا، وراه كنديروا التوصيل مجاني لجميع المدن المغربيه. هادو كوفرليات، اللي بغى شي حاجة ديال الموبرا، ما بقاوش بزاف، بقاو بياسات قلال وفيهم ثمن مزيان. هادو نديرو ليهم واحد الثمن ديال liquidation. بقاو جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، سبعة اللي بقاو ديال الموبرا. هادو اش نقولو لكم، نديرو لهم في الثمن، هما كانوا ب690 درهم، نقول 700 درهم، غادي نديرو لهم 470 درهم. يلا، اللي بغى شي حاجة زوينة، وراه عبار كبير فيهم، راه 62 على 42 وموبرا زوينين. بقات عندنا هذه وحيدة حتى هي من هذا الموديل هذا نافزون. هذه غير فيها double confort، جهة ما بحال جهة، جهة فيها la mousse mémoire، جهة فيها la mousse polyuréthane. اللي بغى ال confort double، بقات عندنا وحدة هذه في المترو 40، مترو 90، هي مسكينة واقفة بوحدها. هذه 3400 درهم، كتبقى زايدة حيت فيها double confort. وهذا هو الرقم ديالنا كيف ديما، باش اللي بغى يتواصل معنا يتواصل. كيف قلت لكم، راه التوصيل مجاني لجميع المدن، الاداء عند الاستلام. الماطلات راهم ضد الحساسيه، الناس اللي كيعانيو من الحساسية يعني يتهناو من هذا المشكل ديال الحساسيه. زائد médical، كياخذوا انحناءات الجسم، الناس اللي كيعانيو من الالم ديال الظهر، مفاصل، راهم عمليين وكيديو فترة طويله. ماشي كل مرة خاصكم ماطله، كل عام عامين ولا هذا. يعني ماطله راه فيها 10 سنين ديال الضمان، durée de vie ديالها طالعه. ديال الماركة بالي. الصانع اللي كتصنع هاد الماطلات بالي. وهذا مكان، وهذا هو الفيديو ديالنا، ورمضان كريم، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة والتيسير. كيف كنقول لكم دائما الرقم هو هذا، ما عليكم الا تواصلوا معنا. مرحبا بالجميع.